ماما شوفي العالم عم تطالع ذهب من هذا الرمل. كيف يعني خلوا عم يطالعوا ذهب؟ هات لشوف. ايه والله عاملين محل وحاطين مي وبقلبه مثل قطع نحاس لونه ذهبي. بيروحوا الاهالي بيجيبوا مصفايه وبصيروا بيطلعوا ذهب، وعلى قد ما بتطلعوا ذهب بتربحوا جائزة. ماما بدي طالع كتير ذهب مشان اربح الجائزة. ليك دادي، ليك ليك طلع لنا ذهب، شوفي ماما شو كتار. برافو خلودة، يلا كمان قد ما فيك طالع ذهبات، لا تخلي شي لحدا. شوفي ماما قديش طلع لي، رايح زينون وشوف إذا بيطلع لي هدية. Wow, you've collected so much. That's so really good. Hang on. 3, 2, 1. Yeah! Wow. Well done. إن شاء الله مبروك خلودة، هي ربحت. Wow، ميدالية ذهب. خلودة هي ذكرى، دير بالك عليها ولا تضيعها.